Jamais vu. J'aimerais savoir, au-delà d'une double décennie d'hostilité persistante de part et d'autre, dans l'optique des éléments effectifs, en comment l'accord peut se porter flexible? Je vous remercie. Je dis. Non. Je dis, au-delà d'une décennie d'hostilité persistante, dans l'optique maintenant des éléments effectifs, en comment l'accord peut se porter flexible? Je vous remercie. Flexible. C'est obligatoire. Enfin, de pouvoir trouver une solution très rapidement. Parce que 6 ans, c'est pas 6 jours. Le début de la semaine, on attend jusqu'à maintenant. كويس إذاعة وقناة تلفزيون بنكور. سؤالين اثنين. السؤال الأول بعد مرور 6 سنوات على اتفاق الجزائر، ما هو تقييمكم العام لهذا الاتفاق وما مدى يعني تنفيذ بنوده، يعني النسبة التي تم تنفيذ الاتفاق منها يعني بعد 6 سنوات. السؤال الثاني بعد شهرين من اغتيال الراحل رحمه الله سيدي إبراهيم مرسيداتي، ما هو الجديد في هذه القضية وما هو يعني الأشياء التي تم تزويدكم بها حول هذه القضية من قبل الحكومة ومن قبل الجهات التي تقوم بالتحقيق؟ وشكرا. دونك نشرح لك بالعربية. تقويم يعني قلت نعدل تقويم بعد 6 سنوات نقوم شنو تقويمنا عام لتطبيق الاتفاقيه. بعد 6 سنوات نحن نقدر نقول عن في الحقيقه الاتفاقيه ما زالت تروح مكانها، فيه نقاط هامشيه مؤقته انتقاليه هي اللي تم تطبيقها، والقضايا المهمه التي تتعلق بركائز اساسيه لتطبيق الاتفاقيه ما زالت لن يتم تطبيقها حتى الان. وفي هذا النطاق قلت لك انك تشوف رابور يعني تقرير يقدموه لوبسيرفاتوار انديباندون، لجنه لوبسيرفاتوار انديباندون كل 3 سنوات، فيه من خلاله تشوف اللي تم تطبيقه واللي ما تم تطبيقه. بالتالي نحن نقوله بعد 6 سنوات في الحقيقه اهداف الاتفاقيه والمطالب اللي مدوره في الاتفاقيه ما زالت لن يتحقق منها الكثير. كل ما تم تحقيقه هم قضايا هامشية مثل السلطة الانتقالية ومثل دوريات مك، وهذه قضايا كنا نستطيع إتمامهم مدة 60 يوم بعد توقيع الاتفاقية، ونحن اليوم 6 سنوات بعد الاتفاقية. هناك بدل الإدماج ما هو الإدماج حتى الإدماج لن يكون في أي إدماج ما دام لن نتفاهم على كيفية نزع السلاح والعدد الذي سيتم إدماجه في الجيش المالي والمعادة هيكلته. الشق الثاني السؤال بخصوص قضية اغتيال ما يتعلق بقضية اغتيال الساداتي، حتى الآن الحكومة المالية لن تطلعنا على ما قاموا به فيما يتعلق بالتحقيق، ولكن قالوا أن فيه تحقيق عنهم سيستعانوا بكل من هو له قدرة يعني من الدول الموجودة مثل الولايات المتحدة مثل فرنسا أو دول أخرى. المهم نحن في هذا الوقت الذي نحن فيه لن نطلع على أي معلومة ما يتعلق بقضية التحقيق الذي له حوالي 2 شهرين بعد الاغتيال. إذا ليس لدينا أي معلومة ما يتعلق بنتائج التحقيق. عفوا. Envie de contribuer réellement à la connaissance du contenu de l'accord, à la position de la CEMA de tirer un regard par elle-même. Et c'est valable pour tous les citoyens du pays qui veulent comprendre, à lire par eux-mêmes les documents. Ce matin, nous avons partagé 2 documents. La communication également vous sera partagée. Comme ça, vous aurez plus de clarté sur les termes employés, sur la logique par laquelle nous menons cette conférence aujourd'hui. La deuxième chose que je voulais ajouter, c'est que les questions se rejoignent. Et les inquiétudes sont les mêmes. Nous avons du mal à bouger, beaucoup de mal à bouger, parce qu'on s'acquise. Bon, on ne peut pas forcément dire qu'une seule des parties est totalement responsable de tout, mais les responsabilités sont de niveaux différents. Quand on est gouvernement, autorité souveraine, qui dispose de la légalité nationale, qui dispose de la puissance publique,
et qui a émergé dans un accord politique et juridique de paix, on doit être le chauffeur, le conducteur. معنا السيد تاي أج محمد رئيس اللجنة الموجودة في لجنة متابعة تنفيذ اتفاق الجزائر سيسا ليتحدث لنا حول هذا الموضوع وحول هذا المؤتمر الصحفي الذي عقدته تنسيقية الحركات الأزوادية سيما. أهلا بك سيد تاي. السلام عليكم. لاباس بخير. لو تحدثنا عن المؤتمر، مؤتمر سيما اليوم، الكونفرنس، ما هو الذي تريدونه من هذا المؤتمر؟ يعني كان ضمن أشير إلى كور وراء صديق يتيان دي وقع يونا الغوفرنمون مالي دي زوتا بارتي. دونك راه وين دارنا أنا كذا نتي كونفرنس دي بريستادو. دون جا مرسخ دمن مرسول يخدم ما تقدالن ما نهاني. دونك نغرس رسم جورنالست غير ويتلني بنا ويهنا كلا ماسنا كلا كل يوم جارن كون هذه أنا دول الخارجية في الأويندا. هون اللغة بويشان ظهرتن. لا كور نهاني سا هو جاولان. ورسل هرت ولي ينفو قال نتيد أرى هرت نقاس نتيد بقدون نياس الجيم مشام الشعب منس وهسفري هاني تاغو جيجن هلا في اللاز هاني دغ مشاكل انت ضينان دواد دغ مشاكل الناس انت نهي الا انت ريفيجيت انا شغل كونفرنس تتمقس شي وان ريفيجيت انت الغالب هان مثلا مخيم من جوتنين قال ان التيم الهرتن الصغر نبركال ناكوري منس اللي غتي دبقاتي ظهرت نيض اللي انت اكال بركا دقل ريفيجيت ورد جريد الكشن نتاج انت ريفيجيت تنتهيني فوق تدشن ريفيجيت عندي تاقلا فوق السنه واحد تنركال لسن لا انت ديبلاسي انترن اللي دا الناس صارت وهي قال ان سكريتي الشعب لاكور هي لامي ريكونسيتي سلمان ساتق الارمي تتي وقبلت الشعب برد جات ريكونسيتيشن جات ورا عينين نظم عينين لقتنا هاي هي تتكلم لي غرد تحكى على ستيرت اك سكريتي تقدد دي تيوانا كلمه نسر انا صار ريكونسيتي لانت لا ريفورم بوليتيك ناسيوناليتي هنا لاكور اسنها الناس لاكور تيهن اصل ريفورم تنهي عداوي نتد ستبات قانون تنراك على ورا فهم الشعب مانس قانون تندان سكفاين الشعب يدك دغا واقع المسؤوليه لسجل انا ورا النظام دو غوفرنانس نكال رتمون وردوس غير نسن هو جن فلان هولان اصلا كذا شي كونفرنس تقال ممكن تغري نابيل مقارن داسنا لا بلا نواتل دغ الشغل وهي نها ترانزيشن تي الوقت ترانزيشن تندهن تمنس ترها جانا ترها كور مش هي تدوني جمرن دخسير انا شيوشن راسنا كان يضعني دي تاسن ساكوري مانس ورسخسل هتقول اين ينفعرض مشان جرى تم صدق بس كان هالناس دوله وهي الجوفرنمنت لما جانا انت يقبل على سجل اكور ندينا وضري غندوني وانتي وانا وانتي جتنا وضري هنا من الورسل كل موما اكور انا السان ساكور وريتغل تور ما اكور انت قال الشرط نتدرسيما اكور قدر هي انزل قدر هي بعد نكن هنا نغات نمل يهم يشوفوا او وردنا الغالب انت هضنين سوي انا كور جيتو سا هنا ينا كور اشلي هي الصحت ولا اشلي ورتنا 2012 ايميل وان جاسي ورتنا 2012 دونك ورتي لا فو هنا الدور نغيب ان ابليكاسيون مي كوما انغاجمان كال ترى هادي قل ستريت كنت راه ريقل العالم ريقل العالم تقار جارانتي تن هاني واهي فوق نسن هاد المشاكل تن ميرسي اوكي شكرا لك. مشاهدينا الكرام نحن في متابعة المؤتمر الصحفي لتنسيقية الحركات الأزوادية سيما حول مرور 6 سنوات على توقيع اتفاق الجزائر ولتوضيح بعض البنود وتوضيح آخر ما توصلت إليه الدولة المالية وأطراف هذا الاتفاق من أجل توقيع هذا الاتفاق وتنفيذ بنوده. معنا السيد محمد مولود رمضان الناطق والمتحدث الرسمي باسم تنسيقية الحركات الأزوادية ليوضح لنا بعض الأمور في هذا المؤتمر الصحفي وهذا الغرض من هذا المؤتمر الصحفي الذي نظموه اليوم الأحد في وسط العاصمة باماكو. أهلا بك سيد محمد. أهلا بكم وسهلا. ما الذي تريده تنسيقية الحركات الأزوادية من تنظيم هذا المؤتمر بعد مرور 6 سنوات على توقيع الاتفاق؟ ما الذي تريدون أن توضحوه يعني للرأي العام؟ بعد 6 سنوات من تطبيق هذه الاتفاقية من توقيع على هذه الاتفاقية الهدف من هذا المؤتمر اللي نظمناه مؤتمر صحفي هو أن نوضح يعني للرأي العام والدولي ماذا تم من تطبيق الاتفاقية، ما هم العراقل وما هم يعني التحديات التحديات الموجودة يعني. إذا ما يتعلق بقضية ما تم تطبيقه من هذه الاتفاقية استطيع أن نلخصه في قضايا في الحقيقة صغيرة جدا ما يتعلق بالنتائج العامة التي كان ينتظرها الشعب من هذه الاتفاقية. نستطيع أن نقول كل ما تم تطبيقه مدة هذه 6 سنوات هي قضايا انتقالية، قضايا
هامشية كنا نستطيع الانتهاء منها في 60 يوم بعد التوقيع على الاتفاقية. ما زلنا اليوم نستطيع أن نقول نراوح مكاننا في هذه الاتفاقية. فيه قضايا كبرى مثل قضية الأمن والدفاع كان لازم النقاش والتقدم فيها، والقضايا السياسية والمؤسساتية كان لازم مراجعة الدستور ودمج النقاط التي موجودة في الاتفاقية لكي نستطيع تطبيقها. إذن مؤتمرنا اليوم هو حول هذه النقاط. والعراقل يعني نستطيع أن نقول العراقل السبب الكبير هو يعني عدم نية حسنة لحكومة مالي، خاصة الحكومة التي السابقة إبراهيم بكر كيتا، لأنها أخذت الوقت الكافي يعني لتطبيق هذه الاتفاقية، لكن مع الأسف اختاروا المماطلة 5 سنوات من المماطلة واللعب على عامل الوقت. هناك بعض الأصوات تتعالى من تطالب بإلغاء الاتفاقية وتطالب بمراجعة الاتفاقية وقراءتها قراءة جديدة. ويعني ما هو من وجهة نظركم هل يكون هناك بديل لهذه الاتفاقية أو لا يوجد؟ يعني من المستحيل أن يكون هناك بديل. وهل هذه الاتفاقية يعني بعض الأشخاص يقولون أنها تدعو للتقسيم، يعني ماذا تردون عليهم وتوضحون للرأي العام أن هذه الاتفاقية يعني هل هي في صالح الشعب أم ضده؟ وما هي الرد على هذه الأصوات التي تطالب بإلغاء هذه الاتفاقية؟ الذين يطالبون بمراجعة هذه الاتفاقية نحن نقول لهم إنهم في الحقيقة مراجعة هذه الاتفاقية سيكون فتح مرحلة أخرى، يعني أن نطرح بجانب هذه الاتفاقية التي وقعت منذ حوالي سنوات وفتح نافذة جديدة للمفاوضات. بالتالي بالنسبة لنا نحن هذه قضية في الحقيقة هي مغامرة، والذهاب إلى مفاوضات جديدة ستكون يعني مغامرة أخرى، بأننا نحن في تنسيقية الحركات الأزورية هم من آخر من وقع على هذه الاتفاقية، وكانت لدينا ملاحظات ولنا نقاط مهمة جدا. في حال تم فتح هذه الاتفاقية ومراجعتها سندمج هذه النقاط يعني على الجميع أن يعرف أن القضية لا تتعلق بطرف عن آخر. إذا الحكومة المالية أرادت مراجعة هذه الاتفاقية فعليها أن تأخذ بعين الاعتبار أن الحركات التنسيقية الأزوادية لهم أيضا نقاط لازم سيدمجها. بالنسبة لنا كل من يطلب مراجعة الاتفاقية هو لا يعرف ما يعرف يعني محتوى هذه الاتفاقية، والذين يقولون أنها يعني تحمل نقاط لتقسيم الدولة المالية حقيقة عليهم أن يراجعوها ويقرأوها من جديد، لأنها في البداية تتكلم عن وحدة التراب المالية وسيادة الدولة المالية والجميع معترف بها ونحن من ضمنها، ولكن لا أرى أي نقطة يعني تتكلم أو تنص أو تشير إلى تقسيم مالي. نعم، نقطة أخيرة، هناك قضية أجلهوك. كان هناك اجتماع السيد بلال أج الشريف مع رئيس الأمم المتحدة بعثة الأمم المتحدة في مالي من أجل قضية أجلهوك ونقل معسكر الأمم المتحدة الموجود في المنطقة. ما هو الجديد في هذا الموضوع؟ في الحقيقة ليس لدي معلومات كاملة حول اللقاء الذي تم مع الرئيس بلال أج الشريف، لكن نعرف أن الشعب في أجلهوك وفي كيدال وجميع الناس الحرة يعني الطالب يعني وقوف مع أهل أجلهوك سكان أجلهوك لكي يتم تحويل هذه الثكنة التي صارت يعني مشكلة لهم وزعزعة لأمنهم. شكرا لك سيد محمد مولود رمضان، المتحدث الرسمي باسم تنسيقية الحركات الأزوادية. شكرا لك. شكرا، يعطيكم العافية. معنا مشارك آخر في هذا المؤتمر الصحفي وهذا المؤتمر اليوم المعقود في وسط العاصمة باماكو الذي عقدته تنسيقية الحركات الأزوادية سيما لتوضيح بعض الأمور التي تختص باتفاق الجزائر للسلام ومرور 6 سنوات على هذا الاتفاق. معنا السيد مهمان أداما سيسي وهو عضو في الحركة الوطنية لتحرير أزواد أمنيلا ليوضح لنا مشاركتهم وحديثهم اليوم والأمور التي تم تداولها في هذا المؤتمر اليوم في وسط العاصمة باماكو. أهلا بك سيد مهمان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيو إنا مرغروتي جير إدو بندغا كنينا أكورو سيني إنا مرغروتي كا جورناليست كا دنيا كا نونغو كنغا نيرغو أكورو ندانغو زورانديرو فوندارا. أيو زا أكورو نك سيني حالسون نونغو كالديرغو إديارا شنديين غوي بوبو مانا تارا غوي كيندي غوني غا شنتين غوي مانا بوبو غوي هنا غوي مانا بن. ayo donc inna bori ceki fahamande hay kanti akoro nongo kanga nirgwara nda irla kalo kan irga bayrma hanga mali hino bande hini ku kanna tiya irga bayrma hangi banda kiga irma charaga pour kirma hinka kati labora bani pour ki labi zay hinka du bani labora a wodin fondari na bor inna fahamande bori she hay kam ti fondo wi kanna kanga kamnya manati akorora
nda hayi kan tendi akoro nanna huna ka bori malen ibo ba igane kan tikan akoro ashitendi kala sema bore no ba akoro mazuru ta kakan diga ba mazuru gina fashena ga ba mazuru hagar man to wodin no akoro hayno kan da tendi kan mahimaka tendi mo zamal fa man zandashi ayo donc son kan atendi bore kul wa fukaga e maguna ka takate kan dirga surandi parce que ngati nga hinnati haya kan dir kon hozaru amate sema wala amate mali nga hinnati gojjina kan gir kone kan dirga hinka katabani labora kan dirga hinka labi zai lakkali kan dir hinka konde gine donc woni shonin margaro te hozaru نفهم دي بوريشي. اوكي ميرسي شكرا. ميرسي. مشاهدينا الكرام ومتابعينا الكرام، كنا في التغطية للمؤتمر الصحفي الذي تعقده تنسيقية الحركات الأزودية سيما حول مرور 6 سنوات على توقيع اتفاق الجزائر للسلام وتقييم عام لما تم تنفيذه من هذا الاتفاق والتوضيح للرأي العام المحلي والدولي حيثيات وجوانب هذا الاتفاق وجوانب توقيعه. تم التأكيد على بعض القضايا مثل قضية أجلهوك وقضية مشكلة المعسكر الموجود في المنطقة والمطالبة بنقل هذا المعسكر التابع للأمم المتحدة بعثة الأمم المتحدة في مالي. من أهم الأشياء التي تم تأكيدها أنه لم يتم تطبيق أي شيء مهم من اتفاق الجزائر للسلام، وتم تطبيق إلا أمور هامشية وبسيطة حتى إعادة الإدماج المقاتلين ونزع السلاح والقضايا في التنمية لم يتم تطبيق منها أي شيء يذكر. تم التأكيد أيضا على قضية اغتيال ولد سيداتي والمطالبة بإجراء التحقيقات والمطالبة بالتسريع في التحقيقات والإفراج عن المعلومات المتوفرة إذا كانت هناك معلومات جديدة. هذه القضية التي حدثت قبل شهرين باغتيال رئيس تنسيقية الحركات الأزودية الراحل سيدي إبراهيم ولد سيداتي، وضحت سيما ما تريد أن توضحه للرأي العام بخصوص أنه لا بديل عن الاتفاق ولا يوجد أي شيء وأنه لا يمكن أن يتم فتح هذا الاتفاق من جديد للقراءة أو المراجعة، لأنه أخذ سنوات من المناقشة والمفاوضات من قبل، وإذا تم فتحه من جديد سوف تخرج نقاط جديدة وسوف يتم مطالبة حتى من جانب الحركات الأزودية بنقاط جديدة وإضافات جديدة في هذا الاتفاق. لذلك يطالبون بتنفيذ الاتفاق بحذافيره وبالإسراع في تنفيذه، لأن 6 سنوات يعني مدة كبيرة على تنفيذ هذا الاتفاق، واعتبروا أنه هو الحل لجميع المشاكل في الشمال وفي الوسط، وهو أساس الاستقرار والأمن إذا كانت الدولة المالية تريد ذلك. وأيضا أكدوا على بعض القضايا الأخرى مثل التنمية وبعض القضايا في السياسة العامة للبلاد. كان معكم محمد ويس المهري، إذاعة وقناة تلمسي تبنكورت، باماكو.